صح، واخا ديك الديربي كانوا مجهدين الراجل، هذوك الديربي كنتو واعرين في ذاك الديربي. هذاك الديربي صراحه. كان تمتوا المعلم. كنا غنخسروا بواحد 3-0، بعدا في دقيقة 2 3 بايله ديال وحده ديال صالحي، وحده ديال الصالحي كنظن. صالح لا، بايله ضربها رجع الميغري، الصراحة ضرب الفوق. الاولى هذه الاولى وحده ديال الطير وقيله، وحده ديال الكفرة ديال ابو شروان يوسف كوني بالراس. اي شي 3 كواري يعني صح. حنا ما داخلينش مزيان في الديربي راك عارف. انا ما فهمتش بعد اصلا هذيك الكره ديال بالخضر اللي مشات ليه ديال العارف، حطها لك ضرب شي اول ديربي، اول بيت ديالك في الديربي هو هذا. اول بيت فرحتي ما كاينش داكشي ديال وهذيك ماشي يعني انا واخا نفرح يعني ما كاينش شي حاجة يعني الجمهور الدراجة ديما كنقولها يعني هذا اختيار. للاسف ديما كتاول بواحد الطريقة اللي ماشي هي هذيك، surtout في المغرب ما يعني ماشي شي حاجة الدراجة اصلا. انا ما عنديش مشكل مع الجمهور الدراجة لا ديال الوداد، الحمد لله حنا كنخرجوا في الشارع يعني tranquille الحمد لله. جات كتجي الفرحة لانك كلاعب انت كتفرح وانت كتسنى في الديربي مثلا، كتسنى في الديربي تلعبوا من صغرك، راه من صغرك كتسنى في ديك الفرصة وماركيتي فيه، كتقدر ما كتحكمش في المشاعر ديالك كيف تنقولوا يعني. فرحت عادي حتى الاجواء ما يمكنش ما تفرحش دوك الاجواء voilà هادشي اللي كاين. terrain مطبل داير بنادم جاي مع 9 الصباح في وكانوا جمهور داكشي كيف قلتي انت كدور ما كيبانوا الدروج ما كيبقاوش يبانوا.